السلام عليكم شباب، اليوم راح نسوي تحدي انا صديقي حسين. تحدي التحدي مالنا عبارة عن ثلاث تحديات. تحدي الجزاءات، نشوف ياهو يفوز، اللي قبل نقطة والثاني له نقطة، وننتهي من التحدي الأول. التحدي الثاني تحدي الباصات، تحدي الباصات اللي يطيقها مرتين يخسر، للثاني نقطة. والتحدي الثالث تحدي المطر، وشوف يا راح افوز، انا مو زين. okay شباب. يلا عوكم وين؟ bye. يلا هسه انا واللي الشوطه الاولى ويا هذا الجول، وريهم كم الجول. شوطي؟ ها؟ كم شوطي؟ هي بعد جزاء شوطه لي شوطه لك شوطه، ونشوف يا اللي قبل جول واحد من جول واحد. شباب هسه راح اشوف فار كاميرا عليه سيلفي من هاي دونها جول، جول واحد. هسه حسين اذا ما قولها انا راح افوز، حسين اذا ما قولها انا راح افوز، واذا قولها ما يصير عيل، حسين ما يصير عيل. يلا هاي. هسه راح اسوي الاعاده لان هذا شوط حيل حسين ما طق. ثلاثة، يلا. اكشن. جول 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 غشاش. ثلاثة. هسه اللي شوطين، وشوف اذا قولت وراها صديتي افوز. لا ما قوم. شباب اجى هنا على حسين مو كل حوا. هسه راح اشوف حسين. وقوم فزت في التحدي الاول يا جماعه. هسه انا واحد وحسين. سأعوضها في المرة الجاية. في التحدي. يلا صوت. اي ابدا. هسه راح اسوي تحدي باصات، انا شفت عليها باص وهو شفت عليها باص. اللي يلمسها لمستين يخسر. وتسمى لمسة واحدة. لا شوت حيل، ما يصير ترى شوت حيل على الكيف، كلش قليل. لك هاي طلعت، وإذا طلعت هاي الي طلعت هاي. والله شباب باع باع شباب. هسه انا ناولنا باص، هسه هاي اللعبه اللي لعبناها، انا ناولنا باص وهو يناولني. مثلا اذا انا شتت هي وما عبرت هاي، بعد هذا مشكلته، هاي منطقته وهاي منطقتي، انا لازم اشوته وهو لازم يفوز. زين شباب؟ يلا يلا. بس لا ما يصير شوت حيل كلش. انا هاي منطقتي. حمود تصور على الخط. عندكم هنا الخط. والخط المهم هذا اللي حددنا اياه هو يفوز. هاي مثلا لمسة. شفتوه؟ بس يلا هاي لمسة منطقتك هي شباب، منطقتي المسي. لا المسي المسي. شباب اول نقطة راح تتحول هاي. لهذه. هسه لا، هذه الثاني. التحدي التميمي. الثاني المصارعة اقطع. يلا اشرب مي، تعب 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 بعد راح نتعب. هسه تحدي المطر، اذا مثلا احنا هسه انا اثنين اشرب. وهو صفر، هسه مثلا من ايش قد؟ اذا هو فاز علي بعدين نقطة واحدة كل ما تحدي، اذا هو فاز علي نسوي تحدي ثاني ونشوف يا هو الفوز هو يفوز النهائي. التحدي الثاني اذا هو فاز علي التحدي الثاني يصير تحدي، شنو تريد من تحدي؟ والتحدي اي صحيح، تحدي اختار الفايز. يلا صراحة تقلب التحدي. هسه شباب راح نسوي مسابقة المطر. يلا 1 2 3 على كيف. ما يصير بوكسيات ولا طيق، تجي وتطلع. إذا المطر حسين راح يخسر. شباب. حباب، هذا مطعم بين عجايز. لا صدق شنو والله شنو عجايز قدامك، شنو عجوز. قدامك حجي ام قاسم. بس حجيك. هذا حسين نقطة. اول نقطة حسين، هذا الخاسر جاي يشبعونه دفع. طبعا مريض. راسك اديك مجبور. طبعا شباب، هسه راح يختار التحدي الثاني ونشوف، الله يعينه، بس ما يصير بعد مصارعة وعركة هاي، لأن ما ابي احد كل شيء زي هيك نصير. يلا قول. كل بالطابة. جولين، من يجاوب جولين يفوز. خوش خوش، وقف. طبعا شباب، هسه راح غيرنا فكرتنا، نفس هي الفكرة ونفس التحدي، بس راح نسوي جول من هنا وجول هذا من هنا من هنا، لأن وعادي الجو هنا، خاف تطق أي شيء يطق، لأن هذا استوى ما يعرف يشوف. يلا. اوف اوف، عندك. واليوم راح يصير حكمنا مصطفى ماجد، الحكم الاسباني من اسبانيا. تبدي اللعبة وتبدأ الطابة. جو جو، شنو بس الحارس. بيت. لا، السريع، يلا اضربه فيه بسرعة عشان تكفي. مو جول. فاول. هنا هيك. الحكم. فاول على حسين. الحكم اعلنها خطأ خطأ. خطأ حكم. عاد العبها روحي. اي. ما ابي خمسة طبعا. انا عاصر روحك حسوني. عاص. والحارس منهك، والعبها هذه ويلعبها الى نفسه ويقدم حسين الهدف الاول بحصر هذه وشوط الطوبة وتهديف الهدف، وتلعب اللعبة ويناولها الى نفسه ويشوط وهدف. ما فزت، كان مو جول واحد. واحد كل. لا دفع، ما دفع. شنو؟ هدف على حسين، وهدف بنفسه، هدفه بنفسه. جول. ويفوز هادي، ولكنه يتعثر هادي. يلا اخر تحدي، شنو اخر تحدي؟ طبعا شباب، خلصنا لسه التحدي وانا فايز ضد حسون. لا تنسى اللايك والاشتراك بالقناة ليوصلك كل جديد. طبعا انا قناتي منوعة، بلاي 2، اي شيء منوعة، ضحك، كوميديا. وانتظرونا في الحلقة السابقة. مع السلامة.